السعال هو طرد فجائي للهواء عبر الحنجرة، وعادة ما يحدث بشكل متكرر. السعال ليس مرضًا بحد ذاته، ولكنه عرض مرضي، وعادة ما يتم كردة فعل دفاعي للجسم، وذلك لطرد المواد الغريبة التي تحاول التسلل للجهاز التنفسي العلوي أو السفلي. إن إعطاء دواء مسكن للسعال فقط لا يكفي لعلاج المرض، وإنما يتوجب علاج مسببات السعال. إن أسباب السعال متعددة، وقد لا تكون المشكلة في الصدر أو الرئتين، وإنما قد ينتج السعال بسبب مشكلات أخرى مثل الأدوية. يعتبر السعال أحد الآثار الجانبية لبعض الأدوية كأدوية الضغط، حيث يقوم الطبيب المعالج بتخفيف الجرعة أو بصرف نوع آخر. التهاب الشعب الهوائية المصاحب للتدخين، ولا يمكن التخلص منه إلا بترك التدخين. الربو، يجب علاج مشكلة الربو، فبعلاجها يختفي السعال نهائياً. الحساسية، ويمكن علاجها بتجنب الأشياء التي تسبب حدوث السعال كالغبار والأتربة وحبوب اللقاح. التهاب الجيوب الأنفية المزمن، حيث أن الإفرازات الأنفية تتدفق إلى الخلف إلى البلعوم والحنجرة. الارتجاع المعدي المريئي، وهذا يحدث بسبب ارتجاع عصارة المعدة من المعدة إلى المريء، بسبب ارتخاء الصمام الموجود بين المعدة والمريء، أو بسبب انخفاض كميات حمض الهيدروكلوريك في المعدة. العدوى الفيروسية أو البكتيرية، مثل حالات الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا، وعادة ما تشفى وحدها بعد أخذ قسط كافي من الراحة والإكثار من تناول السوائل. تناول الأطعمة التي تحتوي على فيتامين سي، فيتامين د والزنك.